عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبوا مقرونة سباغيتي على صوص بولونياز. شنو نستحقوا المقرونة هذه؟ نستحقوا حامل مفروم، لحم بقري مفروم. خذيت 250 غرام لحم بقري مفروم. تنجموا للرطل تاخذوا 250 حتى ل 300 غرام لحم مفروم بقري. خذيت زادة 6 كعبات طماطم، كعب 6 كعبات. البولونياز تحب الطماطم الفرشكة. خديت زادة قرن فلفل، هذا الفلفل راهو هي اصلها البولونياز ما يحطوش فيها فلفل، احنا نعملوها على تونيزيان. دونك خديت زادة الكيلة نتاعي نتاع الزيت نتاع العادة 10 سنتيلتر زيت زيتونة. خديت الثوم، خديت 7 ولا 8 سنات ثوم، سنون ثوم كما تشوفوا، ورقتين رند. للفاح خديت مغرفة صغيرة ملح، شطر مغرفة فلفل اكحل، مغرفة صغيرة تابل وكروية، خاطر اللحم بقري احنا نفوحوه بالتابل والكروية، اما اصل البولونياز راهو ما يحطوش التابل والكروية. خديت زادة مغرفة صغيرة فلفل زينة ولا بابريكا، خديت مغرفة صغيرة حبق والا تنجموا تاخذوا زعتر وكليل، خديت مغرفة صغيرة هريسة عربي، ومغرفتين كبار نتاع ماكلة طوماط كونسونطري، طماطم الحكة، طماطم معجونة، مغرفتين. وعندي بيان سور رطل مقرونة سباغيتي هذاك اللي باش نصمتو. باش نبدا توا، باش نبدا نقشر كعبتين طماطم ونقصهم دي كوب صغار، والاربعه الاخرين باش نرحيهم في الرحايه. هذوما باش نبدا بهم توا. الكعبتين طماطم قصيتهم كيما هكا كيما تشوفوا اون كوب، والاربعه كعبات رحيتهم في الخلاط. اللي ما عندوش طماطم كعب ينجم ياخذ 4 مغارف كبار طوماط كونسونطري، اما يخلطها بشويه ماء، يجريها بشويه ماء. بداو توا. شعلت الغاز على الطنجره باش تسخن شويه، وتوا باش نصب الزيت نتاعي. بسم الله. كما قلت لكم كيلة زيت نتاع 10 سنتيلتر، اللي يحب يكيل ينجم يكيل بكعبة الياغورت، والا الحكه نتاع الهريسه الصغيره هذيك نتاعنا، هذيك هي الكيلة. توا باش نحط يسخن الزيت شويه، باش نحط اللحم المفروم، البولونيز راهي معناها الاوريجينال نتاع التلين راهو يعملوها بالبصل. احنا تونس المقرونه ما نحطوش فيها البصل، لما هي تجيب البصل وتجيب السفناريه، يلزم اللحم يبدل لونه. النار ما تحطوش نار قويه. نحط توا الملح، مغرفه صغيره ملح، والفلفل اكحل، شطر مغرفه فلفل اكحل، ونقعد نقلبها دقيقه هكاك حتى لين يتبدل اللون نتاع اللحم كما تشوفوا. كما تشوفوا اللحم هاكا مفرط، معناها مش اون بابي، بدل هاكا لون اللحم. احنا راهو نطيبوها فيسع المقرونه باللحم المفروم ولا على بولونيز، سباغيتي على بولونيز، فيسع الطيب. توا باش نزيدها الطماطم الفرشكه المقطعه هذيا كعبتين، ونزيدها كيف الطماطم اللي رحيتها، خلطهم بالكدا. نغطي عليها باش نخليها 5 دقائق الميجوت، ومن بعد نفوحها. عداو 5 دقائق،
توا باش نفوح ونحط الطوماط كونسونطري. نبدا بالرند فوي دو لوريي والا ورق الغار نقولولو، عنا ورقتين رند. عندي كيف تابل الكرويه اللي هي راهي ما يعملوهاش في الاكله العسليه، في الغوسات العسليه. كيف البابريكا ما يعملوهاش. لي زيرب هذوما زعتر وكليل، انا عملت حبق. عملوا اللي تحبوا زعتر وكليل ولا حبق. الهريسه العربي كيف ما يعملوهاش في الوصفه الاصليه نتاع الطلين. احنا هذه ديما على تونيزيان كيما نطيبوها في تونس. هذه الطوماط كونسونطري، طماطم الحكه مغرفتين، طماطم معجونه. كيما تشوفوا الطماطم الكعب تشيب ماها، ما نستحقوش باش نزيدوا الماء للصوص بولونيز. نحرك توا الطنجره بالسياسه. اللي باش يطيبوا هذيا الاكله هذيا معناها الصلصه هذيا ويبعثوها بالتعليب لاولادهم، ما يطيبوهاش كيما توا احنا باش نطيبوها في اقل من ساعه. يلزم على القليله ساعه ونص. يحطوها على نار هاديه ويخليوها تغلي في عقلها باش من بعد يعملوا لها التعليب وتصبر وتجي باهيه. تصبر بالكدا. دونك حطيت لها فحاتها الكل. مازال كان الثوم. توا باش نقص الثوم، مش لازم تهرسوه الثوم نتاع الصوص طوماط هذيا. دونك باش نقصو طريفات صغار ونحطو. نقص الثوم بسم الله. اللي ما عندوش بلانش يقص بيدو، ما فهم حتى مشكله. مفيد يتقص جويد. قصيتو الثوم كما تشوفوا. باش نزيدو توا بسم الله. باش نزيد الثوم بسم الله. حركو هي الكل في الكل نص ساعة أخرى. أنا 20 مينوت يعني 4 دراج 20 دقيقة ونرجع لها. باش نغطيها توا باش الماء نتاعها ما تخسروش. نغطيها ونرجع لها بعد 20 دقيقة. لولادنا وبناتنا اللي برا يقراو، وانا بيجي وليداتي لبرا يقراو دونك ويحبوا يهرسوا الثوم وما عندهمش ماتيريال، ينجموا يحطوا منديله ساشي، اي ساشي عندهم يحطوا فيه الثوم، سنون الثوم. ياخذوا دبوزه، هذوما سنون الثوم. ياخذوا دبوزه، اي دبوزه باللار اي حاجه، ويهرسوا هكا لا حس لا حتى شيء. هكا يتهرس الثوم. هذا بيكم الساشي يكون روبوست اكثر من هكا. دونك يتهرس الثوم. 3-4 نزلات هكا يكون الثوم تهرس. رجعت لكم بعد 7 دقائق باش نتفقدها. النار تخليوها نار هاديه. راهو كان لاحظتوا اللي هي نشحت برشا من الماء، نزيدوها شويه ماء سخون. انا عندي الميكسير اللي قبيل عملت فيه الطماطم باش نشللو شويه ماء سخون ونزيدو مش برشا، نتاع كاس صغير. بسم الله. مش برشا راهو الماء. نخليها تكمل 10 دقائق اخرين مازالولها. الصوص توا عندها 20 دقيقة تطيب بالضبط. باش نحركها
شوف الكونسيستانس نتاعها مازال تطيب شويه اخر. هي نحاول باش ما نقربعش المغرفه على الطنجره هذيك. سناسه راهو اللي عملوا لي الغماخ راهي سناسه ديما انا توندونس باش نقربعوا بالمغرفه على الطنجره باش نحيو اللي فيها معناها كوم كوا. وتوا حطيت الماء يغلي هاكا، حطيت الماء يغلي، ماء سخون ديجا حطيته. نكمل لها توا انا الصوص نتاعي المده نتاعها 10 دقائق اخرين. توا الماء نتاع المقرونه اللي باش نصمت فيه المقرونه غلاه، باش نحط الملح، غرفه صغيره ملح، وباش نحط السباغيتي نتاعي. فما اللي سباغيتي يحب يقسمها في اثنين، وفما اللي يحب يحط هكاكا طويله، هما راهو يحطوها طويله كيما هي. انا الحق نقسمها في اثنين ديما على تونيزيان. نحركوها من بعد باش ما تقعدش ديباكي معناها، ونخليوها 18 دقائق. توا تعدات 30 دقيقة وهي تطيب طنجرتنا الصوص نتاعنا. باش نزيدها قرن الفلفل. هي كيما قلت لكم راهو الأكلة الأصلية راهي ما فيهاش فلفل أخضر، احنا ديما نحطوا الفلفل الأخضر. باش نقص الفلفل، خاطر قرن الفلفل هذايا كبير برشا، دونك قصوا هكا كما تشوفوا، وهكا معناها سور 4 بارتي ونقص. احنا ديما عندنا كتوش تونيزيان في الماكله. خليها 5 دقائق اخرين وتجي قد ان شاء الله هي والسمطان المقرونه. 5 دقائق الاخرانيين بعد ما تحطوا الفلفل ما تغطيوهاش كامله الطنجره، خليوها شطر خطاكي من هكا باش الماء اللي فيها يتبخر الماكسيموم، وهي زادة تقر زيتها. تفقد الصوص توا. دونك الصوص نتاعي طابت هيكا في حقها هكاكا، ما تجيش جاريه راهي. هذه هي الكونسيستانس نتاعها يلزم. حتى المقرونه تصمتت هيكا. توا باش نصفي المقرونه ونرجع لكم. صفيت المقرونه، بعد ما يصفيوها يحطوا فيها شويه زيت زيتونه كيما هكا، رشه نتاع مغرفه كبيره زيت زيتونه ولا مغرفه ونص، ويحركوها هكاكا حتى وكان تبرد تقعد ما تشدش، حتى وكان ما همش باش يستعملوها وقتها تقعد لاباس عليها كيما هكا. دونك شويه زيت زيتونه منها تعطي مطعم باهي ومنها ما تشدش من بعد. باش نوريها لكم بدو بريزونطاسيون، يا اما تحطوا المقرونه ومن بعد تحطوا فوقها شويه صوص كيما هكا. بسم الله. شوف الصوص في حقها شاطره وريحتها ما نقولكمش بنينه على الاخر كيف هكا، نتاع دو لوش هكاكا، زوز مغارف معناها. هذه هي البريزونطاسيون الاولانيه. كان عندكم عرش حبق حطوا عرش حبق، انا هذاك نعناع كما تشوفوا. وهما يعملوا فيها البارميزان، يرشوها بالبارميزان جبن يرحيوه للدغنيغ مينوت. انا ما عنديش البارميزان، تنجموا تحطوا فيها
عندي شويه غريغ، اللي ما يحبش الجبن ما يحطش. هذه هي البريزونطاسيون الاولانيه كيفاش ياكلوها هما، اكثر الوقت ياكلوها هكا avec cette présentation là، معناها صوص الفوق المقرونه المصموطه. لا دوزيام بريزونطاسيون اللي نستعملوها احنا اكثر حاجه في تونس هي نخلطو خاطر عندنا عائله ديما نحبوها تبذر، نخلطو. بس احنا غارقين راهو يرفعوا ما شاء الله هذوما. خليت شويه من الفوق هكا ما شاء الله بذرت تاع 4-5 من الناس. عندي كما قلت لكم العرشه نتاع النعناع نزين بها، وبيان سور اللي ما يحبش الجبن ما يحطش الجبن. هذه اكلتنا لليوم، سباغيتي على بولونيز، شيء ما فيها، سهله. هذيك البريزونطاسيون الاولى وهذه البريزونطاسيون الثانيه سهله ماهله، لي زانغريديون مضبوطين وماهمش برشا، وان شاء الله طيبوا تاكلوا بالصحه. بسلامه.